السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم اليوم بحلقة جديدة على شغلة طيبة كتير بدها تعجبكم، سندويشات سريعة. رجعتوا على البيت ما في غدا ما في عشاء، معكم أكل، بالهاي عندكم سندويشات سريعة. هلا بنتي حتساويها وقالت لي إنه أنا أحكي وهي تشتغل، فهلا حنبدأ على بركة الله. هاي الخبز عنا إياه هون فرنسي أو كندي، بنفرد هون بندهنهم بزيت زيتون مثل ما شايفين. وهلا بنحكي لكم خطوة خطوة شو حنساوي. عنا مكونات مختلفة، فهي عنا هلا الصوص تبع البيتزا حتساوي فيها سمريشة الأولانية. شايفين شلون فردت الصوص البيتزا على الجانبين، هلا بتفردها، وبعدين بتحط الجبنة الموزاريلا عليها. بعد هيك بتجيب الزعتر الناشف بترش عليها، وشاف دجاج مطبوخ. بعدين حطيت ريحان عليها وسكرتها. تبدأ بالتانية. هلا التانية حنجيب المرقة تبع أرضي شوكي. هذا أرضي شوكي مطبوخ محطوط بالزيت، فهاي المرقة تبعه عم تسقسق فيها الخبزة، جابت مسبحة دهنت فيها، أو الحمص دهنت فيها الخبزة من الجانبين. جابت زيتون مهروس أو مطحون حطت عليها. هلا جابت الأرضي شوكي المطبوخ يعني محطوط بالزيت وفردته جوات الصمريشة. نحن صمريشة بالشام يعني ساندويتشا، يعني ها هاي بنقولها صمريشة. وهلا هذا بارميجان تشيز حطت عليها وسكرتها. وحتبدأ بالثالثة. هلا جابت مايونيز حتحط عليها مايونيز. بعدين صاص حدة حتحط عليها اللي بده مثل ما بدكن ها، يعني فننوا انتو بس جابت دجاج حطت الدجاج عليها. هاي بتحط عليها بندورة وخيار ومخلل. لفت عنا مخلل لفت ومخلل حد. فنانة شايفين، اللهم صل على النبي، ما شاء الله ما شاء الله. قولوا بسم الله صلوا على النبي. شايفين شلون. هلا عنا شقف افوكادو حتحط عليها كمان، وشوية جبنة موزاريلا على وشها، وبشها على الفرن تبع الخبز مشان نأمرها ونكبسها ونأمرها وبتطلع طيبة وكرانشي. هاي 3 جاهزين هلا، حطيناهم بالفرن وطالعناهم، ما أحلاهم ما شاء الله. بدي أسمعكم إياها شلون بتقرقش. اللهم صل على النبي. اسمع، ما استنيت، بدي تاكلها رأسا. الله، ها طيبة طيبة. هاي الثانية كمان، اللهم صل على النبي، بسم الله الرحمن الرحيم، طيبة أكثر. وهي الثالثة كمان. كله خلصوا، إن شاء الله جربوها بيتكم تعجبوكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعالي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.